ومن كانت لديه القناعة بقرب ظهور المهدي وأننا نعيش في زمانه سيجد حركة أنصار المهدي ترتب وتمهد، تعد وتستعد لظهور الإمام المهدي عليه السلام، فيرغب بالالتحاق بركبهم في مشروع حركة أنصار المهدي عليه السلام، والتي تعمل على التهيئة والتمهيد والإعداد والترتيب لظهور الخليفة القادم الإمام المهدي عليه السلام. وتؤخذ البيعات لأحد علماء الحركة، ونص البيعة يكون بهذه الطريقة: نص بيعة العلماء: أنا فلان بن فلان أبايع الشيخ فلان بن فلان بيعة مخصوصة على مشروع الأنصار من أجل العمل على بيعة المهدي ما استطعت إلى ذلك سبيلا، والله على ما أقول شهيد. وتعطى هذه البيعة يدا بيد إلا في حالة بعد الشخص الراغب في الالتحاق بركب الأنصار، فتكون بيعته بتسجيل صوتي له، وتكون لمن تم توكيلهم بأخذ البيعات نيابة عن عالم الحركة. فحركة أنصار المهدي حركة فكرية أدبية ثقافية علمية دعوية إعلامية بهيكل منظم وعمل مرتب وسعي حثيث. وتمضي الحركة تخط مسارها وتثقف روادها وتربي شبابها، تثقف العقول وتزكي النفوس وتنير القلوب وتوقد جذوة الحماس وتشعل مصابيح الهدى. هذه أبواب خير قد فتحت وإشراقات أنوار قد التمعت، فأين أنت من السبق إليها والتنافس فيها؟ حركة أنصار المهدي عليه السلام. ولسوف ترفع بالكرامة أمتان هي بانتظارك في المقام الطاهر، فيها رجال نصروك وإنهم من خير أنساب وخير عشائر. ولسوف ترفع بالكرامة أمتان هي بانتظارك في المقام الطاهر.